شوفوا راه كل نهار كيتزاد، راه كل نهار كيموتوا 7 8 10. كما كتشوفوا دابا الحالات ميتين تقريبا. دابا هنا شي 7 ولا شنو، واحد الضروبه حتى هي راه ماتت، والشيء الاخر راه باقي مازال كيتوفى. وهذا هو اللي كنتسناو فيه. باقي السلطة راه قايمة بالواجب ديالها. الدرك الملكي تا هو راه كاين، سعادة القائد كاين، باقي l'ONSSA راه كاين طرف منا، وباقي كنتسناو فيها باش تعطينا التقرير. هو اللي مازال باقي راه خدامين الناس، وهذا هو اللي كاين. غير باش نوروا الراي العام، الخبرة ديال l'ONSSA خرجت ولا لا؟ مازال، ما شي واحد يكذب عليك، مازال ما توصلنا حتى شي بحاجة، مازال باقي. شحال العدد الاجمالي ديال الاضاحي؟ العدد الاجمالي ربما غادا تكون شي 70. دابا راه باقيين فيها، كتشوف هنا ما عرفتش شي 4 ولا شنو هما باقي، اللي هي ما عرفتش شي 3 ولا 5. هنا ما عرفت باقي شي واحد، اللي راه باقي شي تاني شي واحد ولا جوج. من هذه من 70 راه هي هذه راه غادا تكمل 70 هي اللي غادا تكون. العجلات شحال من وحده؟ العجلات دابا جوج وشي 3 ولا شنو هما راه تما كنتسناو فيهم، تما غيتوفاو، وعاد الباقي اللي يشوف منا الغدا ثاني اش غادي يكون. هذا هو القيمة الاجمالية تقريبا ما بين 60 65 مليون اللي غادا تكون ربما. هذا هو التقييم ديالي انا، وعاد شوف راه الناس كاين الخبراء اللي يعطيو هذا الشيء. اليوم توجهوا شي رسالة لشي واحد؟ والرسالة اللي كنوجهوها للسلطة، كنوجهوها للحكومة باش تشوف تنظر في هذا الشيء. بغينا نعرفوا الفاعل. احنا باقيين الان دابا ما شاكين حتى في شي واحد، احنا شاكين غير في العلف اللي بدلنا، ماشي تاهمين، وحنا غير شاكين، والفاعل ما عرفناش منين. كنتمناو من السلطة ومن الحكومة باش تقوم بالواجب ديالها وتعاين وتشوف وتعوض هاد الناس، لان راه هاد الحالة هادي راه لا يرثى لها، راه ما تقدرش تشوف هاد الشيء، راه هادشي صعيب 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 بزاف. خاصنا الحكومة تشوف تنظر في هاد الناس، لانه ها هو الاخ، ها هو مول الغلم، اجي لهنا، ها هو كتشوفوا فيه، هذا راه هو مول الغلم، راه تمحن تكرفس، راه مده عام ونص ولا شنو هو كيجمع فيه هاد الشيء باش يكون اليوم ها هو الغالب الله. ما عرفنا من العبد ولا من عند الله سبحانه وتعالى، الله اعلم هاد الشيء اللي كاين. كنتمناو من الحكومة باش تنظر تشوف هاد السيد هذا، هادشي كيألم والله الا كيألم، الصراحة لا كيألم. السلام عليكم. كتشوفوا الاخوان هادشي ديال هاد الضائحة، هاد الضاحية ديال هاد الغلام ديال العيد، مجبل العيد، وهاد الضروبات انهم جوج اليوم صبحوا، وحده يامس وحده اليوم، وهاد الغلمه هي فيها اللي ميته دابا ياك، وشي اخرين كيموتوا. كان السلطة كاينه، كاين سعادة القايد، كاينين gendarmes، كاين المخزن راه كاين واقفين في هاد الوقفة. وهاد البهيم راه دابا كندفنوهم، وهاد السيد راه ضاع في هاد البهيم، هاد السيد راه ضاع في هاد البهيم ديالو، وراه تمحن فيهم بزاف، راه تمحن بزاف. وبيع هاد الغلم، هاد الغلم راه فيها النص اللي تقريبا اللي بيوع الناس، ودابا راه الناس راه كيردوا في العربون ديالهم، في العرابن ديالهم اللي عاطينهم، راه كيعيطوا الناس على حساب العرابن ديالهم انه العيد هذا. وهاد الغلم دابا يا راه ما حنا شاكين غير في العلف اللي بدل نهار اثنين، غير من الاثنين ولا هنا هاد العلف اللي بدلو نخاله بيب ودراغ جابها ليهم نهار اثنين، عطاها ليهم. هاد البهيم هما بداو كيموتوا دابا، باقيين ها هما خاصنا التحاليل هما كاينين، ولكن اليوم الاثنين باقي ما عرفناش التحاليل من الناس. حنا كنشكوا في هادشي ديال النخاله بي وهداك الشيء، ولكن باقي ما عرفناش التحاليل. خاص يخرجوا لنا نعرفوا هاد السيد راه خاص يعوضوا ليه هاد الحالة. هاد الضيعة راه محن بزاف، راه كتشوف والديك وتشوف والديه، نديروا معاهم استجواب وغادي تشوفهم، وراه كنصبروا فيهم هاد الناس، وراه باقي ما عرفناش هادشي شنو هو. راه دابا هي واصله غادا كاين عنده 70، راه 70 راه بقاو منا شي 8 ولا شنو هما اللي حيين واللي واقفين، وهادو اللي مغطيرات هما ضحايا، هما تما في حالات الموت. والسلام عليكم.